واش لافامي، السلام عليكم ومرحبا بكم باخوكم زيكو سان في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم غادي يكون على قناة اسرائيلية. هاد القناة هادي بعد ما كان انتشر فيديو ديال القوات الجيش الجزائرية لقتلهم لسرقهم اللي كتعرفوه كاملين، ناض الرعب في قنوات اسرائيلية داخل اسرائيل وخارج اسرائيل. تكلموا بزاف على هاد لا فيديو اللي كان انتشر لقتلهم لسلخهم. صراحة بردت لي قلبي انا في اليهود، صراحة برد لي القلب ديالي في اليهود. الله يعطيكم الصحة والله يقوي كاع الجيوش العربية وخصوصا الجيش الجزائري اللي نكليه كل الاحترام والمزيد ان شاء الله من التألق ومن المثابرة والعمل. الاخوان نمشو دابا لا فيديو. ولكن انت ولا انت كتشوف زيكوسان ولي اول مره كتشوف هاد الكماره بابي، ما عليك الا تهود لتحت، تابونا معنا في لاشين، تفعل خاصيه الجرس باش ديما انت ولا انت الاول توصل بالجديد ديالنا. ولا كان زيكوسان عزيز عليك ومن العائله القديمه بارطاجي لي فيديو باش يوصلوا الناس اخرين باش ينضموا للعائله الزيكوسانيه. نمشيو للفاصل ونمشيو نشوفوا الرعب اللي درتو اليهود. خواتاتي دابا نمشيو نشوفوا لا فيديو ونشوفوا ردة فعلهم على لا فيديو اللي كان دار ضجه كبيره في الوسط الاسرائيلي. Autre chose, c'est une vidéo qui aurait pu passer inaperçue direction l'Algérie, où le cri de motivation, vous allez le voir, des gendarmes est surprenant. Ils appellent tout simplement au meurtre des juifs. Mathias, vous avez des... كلهم يريدون بكل بساطة قتل اليهود، بكل بساطة قتل اليهود بابي، بكل بساطة. يعني اسمع كلام قالت لك بكل بساطة. على مالك اش كتصحاب؟ اقسم لكم بالله الا الجيوش العربيه لاقصح من الجيش ديال اسرائيل. شي كل ما كانت امريكان كتدعم اسرائيل كنقسم لكم بالله حتى المقاومه الفلسطينيه كون سالات مع الجيش الاسرائيلي. واخا الجيش الاسرائيلي عنده سلاح، عنده دبابات، عنده جنود الاحتياط، وعنده ولكن كونوا اكيدين، اقسم بالله كون ما كانت امريكا كتدافع على اسرائيل كونوا اكيدين كنا نهايه اسرائيل 2020 ولا 2019 كون مشات في حالة اسرائيل. Oui, alors c'est un exercice de marche ordonnée tout simplement de la gendarmerie nationale algérienne. Et les gendarmes algériens utilisent tout simplement les juifs comme moyen de se motiver, scandent, vous l'avez dit, des appels au meurtre plus. يلك الجيش ديال الجزائر كردد ديك الكلمات ديال اللي سلخيهم لقتلهم كتحفيز للجنود، يعني كيديروا وسيله يعني جنود الاسرائيليين او اليهود كوسيله للتدريب ديالهم. يرددون بكل بساطه نداءات للقتل بكل بساطه، لان الجيش الجزائري راه دوز تمارين ودوز يعني واحد الحالات اكثر من الجيش الاسرائيلي. راه حاقر على غير على الجيش الفلسطيني. يعني مسكين المقاومه مع من تحاربتوا اسرائيل، تحاربتوا مع المقاومه الفلسطينيه وعطاتكم العصا. المقاومه الفلسطينيه شبعاتكم هراوه. هذا هو الواقع الاخوان، هذا هو الواقع. Que des mots, Barbara, je vous propose tout simplement d'écouter un extrait. تقدموا وقدموا سلاحكم نحو اليهود لقتلهم. هذه الكلمات هي اللي خلات اسرائيل كتخاف من الجيش الاسرائيلي، لان الشخص الاسرائيلي او الشخص اليهودي ضعيف داخليا، يعني عنده واحد ضعف كبير داخليا ما كيقدرش على الحروبات لولا دعم امريكا للشعب. يعني الناس ديال اليهود امريكا اللي كتعاونهم بالسلاح بالمال باي حاجه بغاتها اسرائيل كتعاونها امريكان، وحتى روسيا هي كتعاون يعني كتعاون اليهود على هذا الشيء هذا. بس وصراحه عجبتوني بزاف يعني قناه اسرائيليه تحدثت على الجزائر وتخلع من الجزائر وزرعتوا الخوف في القلوب ديالهم، اقسم بالله.
De quand datent ces images? Du 1er novembre 2015. Et non, hors antenne, Julien me demandait s'il s'agissait d'une blague. Non, ce n'est pas une blague, c'est très sérieux. Et c'était pour marquer la commémoration, la fête nationale commémorant la révolution algérienne. Et Barbara, eh bien, ce n'est pas d'Israël dont il est question, vous l'avez entendu, mais bien des Juifs dans leur ensemble. قال لي هذا الاحتفال كان في 1 يونيو 2015. سولو صاحبه قال ليه واش هادو كيمزحوا؟ قال لي لا، هذه ماشي مزح، هذا تهديد صريح للإسرائيليين ولكل اليهود. صراحة عجبتوني فيهم، قسما بالله تعجبتوني فيهم. Ce qui a passablement d'ailleurs irrité le journaliste et spécialiste de l'islam Mohamed Sifawi, qui a immédiatement réagi sur sa page Facebook. Vous allez voir d'ailleurs son mot, il réagit et il dit « J'ai honte pour ce pays qui fut jadis le mien et qui a vendu son âme ». سمعوا واش قال لك أنا أشعر بالخجل من هذا البلد الذي كان في الماضي بلدي، هنا بلد الذي باع روحه ومبادئه، هذا البلد المتوسطي متعصب والفاسد والمعادي للسامية. اسمع هذا اش قال. نقول لك واحد الحاجة للتصحيح ولا التوضيح. الجزائر أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم، الجزائر أحسن بلد عربي. عندك الجزائر، عندك المغرب، والناس ديالها كتهضروا مع الناس الالجيري أقسم بالله العظيم لا أكبر طيبوبة وأكبر ترحيب وأكبر ناس. يعني كنشكركم بزاف صراحة على الدعم ديالكم، كنشكركم، ولكن كنقول لكم كلمة حق، ماشي كنجامل فيكم، كنقول كلمة ديال الحق في حق شعب الجزائر. كما كيقول هذا، أنا أشعر بالخجل من هذا البلد الذي كان في الماضي بلدي. يعني بغا يقول لكم هذاك الشيء اللي قال الجيش الجزائري على الجيش الإسرائيلي يعني معادي للسلام. شكون يحمل اليهود؟ كلشي تيكرههم. Alors j'ai honte pour ce pays méditerranéen intolérant, corrompu et antisémite, alors qu'il a payé un lourd tribut durant les années 90 face à l'hydre islamo-terroriste. On pense notamment au FIS et au GIA. Alors l'histoire des Juifs d'Algérie. نقول لكم واحد الحاجة الإخوة، لأن إسرائيل راه كتصنف الجزائر دولة إرهابية. كونوا أكيدين كتصنف دولة إرهابية حقاش قالت لهم اللي قتليكم اللي سالخيكم. ما تقدريش عليها يا إسرائيل، وإسرائيل ما تقدريش عليها. انت تخافي من ذبابة تخافي منها، بحسك جيش يتكون من 24 مليون جندي. والله يضرك راسك يا يهودي، والله يضرك راسك. est complexe, on va peut-être y revenir dans un instant. Autre signe, autre exemple de cette complexité, de cette difficulté de la cohabitation entre juifs et musulmans dans le pays, avec une autre vidéo que vous avez trouvée. Oui, celle-là vient des réseaux sociaux, vous allez le voir, une vidéo qui intervient 15 jours finalement avant la précédente, filmée par des jeunes youtubeurs qui se sont intéressés à la mise en scène, vous le voyez, filmée d'un juif dans les rues d'Algérie, d'Alger plus exactement, portant la kippa. Ce dernier demande l'adresse du cimetière juif de la ville. Les jeunes adultes, vous l'avez vu, lui demandent de quitter les lieux. Les plus âgés l'ignorent et puis les plus jeunes, pire, le chassent en lui jetant des pierres. Un rappel d'histoire, vous l'avez dit, de la complexité entre juifs et arabes d'Algérie. Les juifs d'Algérie ont reçu la nationalité française après le... يعني كما كتشوفوا هنايا حتى ديك لا فيديو ديال التمثيليه ديال اليهودي اللي كيسال على المقبره، حتى هو دوزو قال لك يهودي صعيب انك تعايش مسلم مع يهودي. هنا كما كتشوفوا في هذا لا فيديو قال لهم اطفال صغار ضربوه بالحجاره، واشخاص اخرين يعني خلوه كيتكلم ومشاو في حالاتهم. انتم اللي بغيتوا هذا الشيء صراحه، تعدوا على دوله فلسطين الحبيبه، واش بغيتوا اكثر من هكا؟ هذا الشيء قليل اللي كتشوفوا دابا. Crémieux voté en 1870, un sentiment de trahison est alors vécu par la communauté arabe, des juifs ciblés, surtout chassés au cours de la guerre d'Algérie. Et cette question, sentiment nationaliste ou alors pur antisémitisme, la question reste toujours posée. الاخوان كما شفتوا كان هذا هو الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو انه يكون عجبكم ويكون رجع الاعتبار لدولة الجزائر الحبيبة.
هاد الدوله هذه اللي عطاتنا الشيء الكثير. كنحبكم في الله، كنموتوا عليكم في الله الاخوان ديالي. الا كنت انت ولا انت وكتشوف زيكوسان وهذا الوجه هذا، ما عليك الا تشترك معنا في القناه باش نكبروا العائله. وما تنساوش الانستغرام ديالي، ها هو غادي تشوفوه هنايا ظاهر الانستغرام. اللي بغى يصيفط ليا شي لا فيديو، بغى يصيفط ليا شي حاجه مهم، ها هو الانستغرام ديالي. نتواصلوا، كنجاوب اي واحد، كنهضر مع اي واحد. الى فيديو قادم ان شاء الله. كنبغيكم كاملين، نحماق عليكم كاملين. ما تنساوش تحيه كبيره للجماهير الجزائريه لا داخل الجزائر لا خارج الجزائر. والكأس افريقيا ان شاء الله غنجيبوها، كونوا اكيدين غنجيبوها. بيس الناس كامله اللي كتشجعنا، بيس اي واحد عزيز علي زيكوسان. الى فيديو قادم، ما تنساوش نحماق عليكم. بيس، تهلاو ليا في ريوسكم.